انا مش فاهمه انت مستغرب ليه؟ يعني ايه اللي يخليك تستغرب؟ انا بعمل فين الجلانس؟ الجلانس اهو. بس ايه الفرق يعني؟ انت عايزه ايه؟ ما طيب تستنى تشوف، استنى شوف مراتك هتعمل ايه. نمسح بس ايه قطعه الزجاج. يا سلام. طب امسحها انت لحد ما ايه اروح اجيب بقيه الحاجه. بعد اذنك لو سمحت، بعد اذنك، عشان انا عندي وصفه مهمه جدا هعملها دلوقتي. ايه ده؟ هتحلقي لي دقني؟ ايوه دلوقتي حالا. يلا مش عايز احلقها. جاهز؟ حاسس بعك والله ما ابدا. انا بقول لك اهو تراست بروسس. كفايه كده، يا ريت كفايه كده ايا كان. كفايه كده. استنى بس، ربنا يستر. بس انا خايفه من البتاع ده ما يطلعش. انا اصلا ما اعرفش هو بيستخدم ازاي. لا استنى معلش بس استنى. الحاجه الوحيده اللي انا شاكه فيها الالوان دي، ان هي ايه، مش هي دي اللي ممكن ده انا اصلا ايدي لونت من الاول. اعملي ايه طيب؟ والله يعني حاجه عظيمه جدا. استنى بقى عشان ايه كده. استنى بس، انت حاطه ايدك في الجلو؟ استنى بس يا رب. لا. بس ايه ينجح. كنت لبستي جلافز طيب؟ لا. شايف اصلا لونه حلو، تاكل حته. اكل صابون حلاقه وصمغ. طيب بص بقى، انت كل اللي انت هتعمله نقط لي ايه. انت جايه تحطي محلول عدسات؟ مش شكرا، انا نقطها يا بي. تحطي ميه من الحنفيه. بص شكلها اشتغال التيك توك. ما انا بقى هنشوف اشتغاله ولا مش اشتغاله. ماشي فايه استنى. بيتقطع البتاع ده. لا ما تقطعش. طيب ماشي. امسحوا تيك توك ده يا جماعه. شكل كده البتاع ده مش هيربطه، فاحنا يربطه يعني ايه؟ وايه كميه الحاجات اللي انت بتحطيها دي؟ برضو شكلك مش واثق فيا. والله ما واثق فيك، انا ما خبيتش وانا كمان مش واثقه في نفسي. محلول عدسات مضروب؟ لا ما فيهوش البتاع. بص بقى طيب هقول لك انا هتعمل لي ايه. افتح بقى الدرج. انا واحد. افتح الدرج ده، حط لي بقى نص معلقه من ده فيها. يا ريت ما تعملوش كده في البيت. هات بقى من ده كده حبه كده حبه كده. خلينا نفتح لهم فتحه كده. يا رب بقى ايه، عشان هو ايوه صح كده. هو الدنكار هو اللي بيعمل كده. هو الدنكار اهو. طب هل هو هيكبر؟ هينفش حاجه؟ هتنفش مع الزمن هيكبر. الحاجات اللي هي بتكبر دي اللي هي التجارب العلميه. ايوه. ايه ده؟ انا عرفت ده ايه. ايوه عرفت. ايوه صح. بيتحول اهو. طب ممكن امسكه ولا لا لسه مش دلوقتي. بس هو بقى ايه محتاج دلوقتي نلمه كده. يلا اهو. مش هنحط لا مش هنحط تاني. خلاص كده. خلاص خلاص كده. بس ايه هنلم ده. ممكن تجيب لي علبه بلاستيك. جامد. ومكونات بسيطه كلها يعني مش حاجه موجوده في البيت. هو هيتلعب بيه امتى؟ لسه بس يتساب ايه نص ساعه. هنحطه في العلبه دي عشان نحط له خميره بيه. والله انا مبسوطه بيه قوي. مش عارفه احط له حبه تاني دنكار ده يفلق يخليه ايه. احط له حبه كمان. طب ما انا قلت على فكره. انا قلت احط له حبه. انا قلت محتاج اكيد دنكار. محتاج بجد. ده سم الدنكار ده. حط نقطه ما اعرفش والله. اوكي. ده الدنكار ده طلع الدنكار ده حلاب. طب نزود بقى دنكار بقى. طيب انت كده خلاص انت عرفت طبعا ان ده سلايم. احنا اللي حطيناه ايه بقى؟ حطينا علبه صمغ من اللي هو بتاع في المكتبات ده، وفوم بتاع الحلاقه علشان خاطر يخليه فلافي، وحطينا لون اي لون بقى. انا حطيت لون حتى طعام، ودي الميه اللي حطيت فيها الدنكار اللي قلت لكم عليه. امال ايه بقى محلول العدسات؟ محلول العدسات طلع فاشل. جربت احط من ده وطلع فاشل. فكده اللي بينجح الدنكار. انا عملت لكم كده فيديوهين في فيديو واحد.
خليني بس ايه اطلع اللي في ايدي. بس انا طبعا غلطانه جدا ان انا عملت اللون اللي هو بتاع الطعام ده بيطلع في الايدين. نص ساعه غطيها ونرجع لكم تاني. في التلاجة ولا بره التلاجة؟ لا بره التلاجة. هو مش اكل والله العظيم، ما اكل. جاهز. جاهز. ده شكله كده اهو. ريحة معجون حلاقة. ايه ده حلو قوي. جامد. في عرق كده. يا ابني الله يهديك. ارمي. هو انت اصلا ما تعرفش حتى بيلعبوا ازاي بسلايم؟ لا. لو سمحت اطلع انا عمري بره. ما لعبت لو بسلايم. سمحت اطلع، لو سمحت اطلع. انا طفولتي كانت صعبة جدا. اطلع بره. عايز العب. طب سلايم بيطلع بقى هما بقى كده اه اهو كده بيتمسك كده ويقعدوا ايه يعملوا كده. مين بقى؟ اللي هما بتوع الاي اس ام ار بيقعدوا يعملوا كده اوكي اهو. هو اصلا يعني بس عامله ازاي. واو. فلافي قوي. تعالى اقف هنا. تعالى اقف هنا يلا. بص ده. تعالى يلا هنا. خش كده يلا. سلايم. حلو سلايم. السلايم ده حلو. بصي انا ممكن نعملها كده. اوكي. موتشي. زي موتشي. اهو. ممكن اوريهم ممكن اوريهم. يلا روح.